صباح الخير. صباح الخير اختي. ماما باش كده جديده؟ ها؟ جديدة هنا ولا عاد بادي ولا بدلتي ال secteur؟ اه. اول مرة تجي؟ ما كنتيش كتجينا. السلام عليكم الدريات. السلام. لا ما طلع اختي، خاصني جوج. لا نتوما اجلسوا، عمر داود ما يعاود. مالي انا مريضه. تخدمي؟ ها؟ تخدمي؟ باغا تخدمي على راسك ولا لا؟ ها؟ واش تخدمي ولا لا؟ علاش واقفة هنا؟ باش تخدمي لا؟ ايه اختي نخدم. يلا وزيدي قدامي، زيدي تبعيني الطوموبيل. واخا نركب هنا؟ ركبي اللور، اجي من حدايا. ديرها بينا كريم. ما عندك مناش تخافي، ما عندها ما دير. واش هادشي كله اللي عاودتك جاك normal؟ راه السيدة تعلقات بالولد بزاف، الطريقة ديال الحماق. واقيلا راه حيت مو. ماشي مو، كيفاش مو؟ انا هي مو. واش مبغاتش تدخلك للدماغ؟ عتيقه عتيقه وا عتيقه. عتيقه. ما كتسمعيش؟ اختي سمحي. اري la carte. ها؟ لاش la carte اختي؟ كيفاش اش la carte؟ ويلي عتيقه، شتي اول مرة تخرجي للموقف. اختي اول مرة لا كيطلبوا اختي la carte. تيطلبوا la carte اختي باش لا هرستي شي حاجة تغرميها ولا خونتي شي حاجة تمشي لل cinquième نيشان بلا صداع بلا مشاكل. شنو ال cinquième؟ قول لي شنو ال cinquième؟ هي البوليس. اختي الله ينجينا من البوليس، نهرشوا من هاد الناحية ديال الهزان عاد تهنى يا اختي. انا والله ما نهز شي حاجة من يكون كاع خارجه قلبي. واش باغا تسطيني هذه ولا شنو؟ ما فهمتش. شنو شارباش قهوتي باغا تفرحيني على الصباح؟ راه خاصك la carte باش تدخلي تخدمي. عا شوفي كي ديري اختي، الله يخليك مع السلك. شكون؟ شوف شكون. الله يهنيك. شوفي اختي نعيمه، الله يعطيك الستر، الله يرحم لك الوالدين. سيري سيري سيري. الله يخليك. صباح النور. صباح الخير. هي قلتي غتجيبي ثلاثة. تحقريش هادي راه كطير مع الطيور، ما تخافيش. نعمه انا راه خاصني ثلاثة، خاصني وحده في الكوزينة وجوج يقابلوا لي الصالون باش يلاه يساليو لي هادشي اليوم، حيت غدا بغيتهم يقابلوا لي الفوق والكراج و la cave. نعمه راه انا نقدر نولد من هنا لغدا، ما بغيتهمش يبقاو خارجين عليا داخلين، بغيتهم يساليو في يومين. نخلي الدار مكرفسه. صافي واخا انا نطير نجيب لك وحده اخرى تعاونها. تامو دخلي انا جاية. صافي دابا نكون عندك. يلا.